شوفوا لي الجديد عاوتاني في هاد الديرموس ما شاء الله اللي كيجي بالحقيبه ديالو. شوفوا لي الشكل شحال زوين، يا سلام. هذا يلاه دخل غير دابا ما شاء الله. la marque ديال إليت ما شاء الله المعروفة بالجودة ديالها. شوفوا لي من الداخل، يا سلام، كيشد سخونيه ما شاء الله. والثمن ديالو نخليه لكم مفاجاة غير حيت الثمن رمزي. كاين هذا اللي فيه نص ايترو وكاين اللي قل من نص ايترو. كاين الصغير، الصغير هو هذا، هو هذا الصغير ما شاء الله. حتى هو في حاله يعني بالحقيبه ديالو كيجي غزال ما شاء الله. بالنسبة للناس اللي غادا الخدمة، كذلك الوليدات الصغار، pique-nique كذلك كنحتاجوا هاد الترموساج ما شاء الله في ال pique.